الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور موازنها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول جميع كل قاسمي الدوبندي قال حدثنا فضيلة الشيخ المقري محمد عثمان المنصوري قال حدثنا الشيخ حدثنا فضيلة الشيخ الحشاء محمد السعد الجلبي قال حدثنا فضيلة الشيخ الشيخ عبد العزيز المحدث الجلبي قال حدثنا فضيلة الشيخ إمام الرباني مسند الهند العارف بالله تعالى العلامة الشاعر ولي الله المحجبي عن وفد الرحمن حسين بن علي الجميل عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه لم يكن يسأله أحد من أهله حقيقة إلا أعطاه إياه وكان يعرف عن ولده بشاة عن الذكر والأنثى. وبه قال أخبرنا مالك أخبرنا جعفر بن محمد بن علي عن أبيه أنه قال وزنت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شعر حسن وحسين رضي الله تعالى عنهما وزينب وأم كلثوم فتصدقت بوزن ذلك فضة. وبه قال أخبرنا مالك أخبرني ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن محمد بن علي بن الحسن حسين رضي الله تعالى عنهم أنه قال وزنت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شعر حسن وحسين رضي الله تعالى عنهما فتصدقت بوزن ذلك فضة. قال محمد أما الحقيقة فبلغنا أنها كانت في الجاهلية وقد فعلت في أول الإسلام ثم نسخ الله كل ذبح كان قبله ونسخ صوم شهر رمضان كل صوم كان قبله ونسخ غسل الجنابة كل غسل كان قبله ونسخ الزكاة كل صدقة كان قبلها كذلك بلغنا.